طبعا مستشفى الصدر التعليمي. هنا كان واحد قاعد، انا بس ما لحقت عليه، يعني ما شلون قاعد شلون. هذا حمامات مستشفى الصدر التعليمي. نسخة لمن؟ نسخة للشرفاء، وخاطب الشرفاء، خاطب الكواولة، ما ادري خاطب من، خاطب من، خاطب من، خاطب من، ما ادري يعني، ما ادري هاي مقصودة، ما ادري شنو هاي، ما ندري. حمامات مستشفى الصدر التعليمي، الطابق الثالث، الجراحة. هنا كان مريض قاعد، عينك عينك. حسبنا الله ونعم الوكيل.